هي أمي، هي أول عبد عرفته من اللي حليت عيني على الدنيا. هي اللي صبرت عليا وغمرتني بمحبتها، هي اللي سهرت على راحتي وأعطتني كل شيء من غير ما تطلب حتى شيء. هي أختي، هي اللي عاونتني في أول وقفة على سقية وأول خطوة عملتها، وهي اللي كانت معايا في كل لحظة وتشجعني حتى بالضحكة. هي نصي الثاني اللي حبيتها واخترتها باش تكمل معايا ثنية. هي النور اللي نور لي طريقي وقت اللي تظلام عينيا، وهي عشيرتي واللي خلتني نشوف الدنيا زينة. انت زادة في حياتك عندك مرأة تونسية، طبيبة ومعلمة، رياضية وبطلة، مبدعة وكادحة وعظيمة برشا، ومشرفتنا في كل المجالات. اليوم وكل يوم قول لها راك انت الدنيا وانت للة النساء.